مليحة ليا ومليحه ليا. قالها زوج خطرات واعرة. تشمك. تعرفي بلي نحبك ودايما تقنعيني. كل شيء راهو هنا في الراس، كي شغل PC، كي شغل. شكون قالت كبري بالخف ونشوفك عروسه؟ امشي يا حمام، امشي يا حمام، امشي. أنا مقلقة وقتاش يعلنوا الخبر رسميا باللي رايس حميدو راح ينفيوه. راهم خبروني كامل اسرار وخبايا شركة سي بن غاني هنا في يدنا. هذه اللي محيرتني ومدوختني. ما تقلقش كوشينيش، لا ما تتقلقش.